السلام عليكم، اهلا وسهلا ومرحبا بكم في قناة بساطتي في بيتي. نتمنى الفيديو ديال اليوم يلقاكم بصحة جيدة وبخير وعلى خير. الفيديو ديال اليوم غادي نشارك معكم واحد les quiches اللي ساهل ماهل بحالو ما كاين، يعني مقاديره بسيطة وكاينه في اي دار كاينه هاد المقادير هادي. نبداو على بركة الله. هنا اول حاجة هنايا عندي بطاطا اللي قطعتها هكا طريفات مربعين عشوائيا هكا، ودرت لها واحد شوية د الملحة وقليتها. وبالنسبة للقليان راه ما كنقليوهاش بالطريقة العادية اللي كنديروا الزيت كثيرة وكنقليوها، لا راه غير كنحطوها هكا في المقله وكنزيدوا عليها غير شوية، وبحال الا كنشحروها صافي غير كنلقاوها طابت هكذا صافي كنحيدوها. كما قلت لكم هنا عندي درت لها شوية ديال الملحة ودرت لها هاد الطريقة هذه اللي قلت لكم. هنا عندي شوية ديال المعدنوس، غادي نجي هنا غادي نصايب غير بطاطا فقط. كما قلت لكم كيش ساهل سائل كيجي بنين وفي نفس الوقت مقاديره بسيطة. هنا نجيب واحد البانيو اللي غادي ندير فيه جوج كيسان ديال الماء، غادي نجيب الدقيق، غادي ندير واحد 5 ديال المعالق، 3 4 5 ومعالق عامرين بزاف. غادي نزيد شوية ديال الابزار، غير شوية ديال الابزار، غادي نزيد شوية ديال الملحة حيتاش الملحة راها عندي في بطاطا، يعني غادي نزيد غير واحد شوية. وغادي نضيف واحد البيضة. هانتوما كما شفتوا المقادير كاملة درتها في بلاصة وحده. وغادي نزيد هنا عندي فروماج، غادي نزيد واحد 4 ديال القطع ديال الفروماج، غادي نقطعهم طريفات صغار. وكما قلت لكم ممكن تضيفوا الفروماج مربع اولا تستغناو عليه، راه ماشي ضروري. صافي ونخلط هاد المكونات هادو مزيان مزيان. صافي هنا جبت les moules ديالي وغادي ندهنهم بالزيت وشوية ديال الطحين بحال اللي غادي ندير كيكة عادي بحال هكذا. غادي ندهنهم مزيان باش ما يلصقوش ليا. غنقطع هاد المعدنوس هذا، نقطعو غير طريفات صغاري بحال هكذا. صافي بلا ما نحتاج القطاعه مع هي شي شوية، غير بالايد ديالي نخدم بيهم. صافي بحال هكذا. على هذا الشكل ها نتوما شفتوا الخليط كي كيجي بحال هكذا. هنا غادي نجيب البطاطا ديالي، غادي نحط شوية كل وحده غنحط فيها شوية. صراحة المعلقة ما ساعدتنيش، نخدم غير هكا. صافي هنا ساليتهم. غادي نجيب واحد الشاصيه ديال الخماره حمراء وغادي نضيفها حتى هي في اخر مرحلة، عاد نضيفها هي. صافي ونحركها مزيان. الا ما درتوش هاد الخماره هذه راه ما غاديش تعطيكم نتيجة هي هذيك، ضروري منها. وغادي نكب الخليط ديالي في هاد les moules فوق البطاطا ديالي بحال هكذا. صافي ونحاول نهز شوية ديال الفرماج باش نوزعو عليهم كاملين. صافي على هذا الشكل هذا. صافي هنا من بعد ما ساليتهم درتهم هنا في واحد ال moule اللي كيدخل الفران، والفران هنا عندي راه هو راني مسخناه. صافي غادي نديرهم يطيبوا ونرجع معاكم. من بعد ما طابوا وخرجتهم من الفران درت عليهم واحد شوية ديال الفرماج هنايا احمر، ومعليش الا ما كانش راه ماشي مشكل ديروا ما ديروهش، ماشي ضروري، غير كاضافه وصافي. بحال هكذا راه مازالين سخونين. صافي وغادي نحيدهم هنايا كما قلت لكم مازالين سخونين، ما غاديش يبغيو يتحيدوا دغيا. غادي ندير بحال هكذا ولا خليوهم حتى يبردوا. انا دابا خاصني ضروري نحيدهم دابا باش نحطهم. صافي غادي نبقى بالموس غير هكا في هاد الجنيبات هادو هكا اللي لصقوا. بحال هكذا هانتوما. صافي ونحيدهم كاملين. هاهي راه دغيا كتحيد راه بسهولة، غير انا كما قلت لكم راه سخونين ما خليتهمش يبردوا. شفتوا كي كتجي راه محمرة من التحت ومن الفوق. صافي وغادي نحيدهم. وهذا هو الفيديو ديال اليوم، نتمنى يعجبكم وما تنساوش تشتركوا في القناة باش يوصلكم اي جديد، ونتمنى تدعموني ب les likes وتبارطاجيو الفيديو باش يوصل لاكبر عدد ممكن، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.